سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى بانكم في افضل الاحوال. كيف ما كتشوفوا معايا اليوم غادي نشارك معكم المكياج اللي خديته من بيم. كانوا دايرين des promotions. غادي نبدا اول حاجة غنشارك معكم هو هاد ال bronzer. انا قلبت عليه بزاف في لامار وما بقاوش جابوه ال stock، وكنت لقيته في بيم وكانوا دايرين ليه ال solde. سميتو bronzing powder face and body ديال la marque Flormar. كنت خديته ب 45 درهم. هاد les sets ديال Beauty Blender كيف ما كتشوفوا معايا انا ديالي خسروا ليا، donc اضطريت انني نشري وحدين جداد. وهاد ال set ديال Beauty Blender تقاموا عليا البنات ب 13 درهم. دابا غادي ندوزو لهاد les rouges à lèvres. هاد les rouges à lèvres عفوا ديال Flormar زوينين البنات بزاف و mat و la couleur ديالهم زوينة. كيف ما كتشوفوا معايا انا كحماق على هاد la couleur، كتعجبني بزاف. وهاد جوج ديال les rouges à lèvres بجوجهم ديال Flormar. وانا كيف ما وريتكم راني شاركت معكم الارقام الا كنتو مثلا باغيين تمشيو ل Flormar وتاخذوهم، وعلاش لا الا لقيتوهم مازال في هكا في بيم يمكن لكم تاخذوهم. راه خديتهم بجوج ب 47 درهم فاصلة 80، يعني بجوجهم ب 48 درهم. غادي تقسموا هذا المبلغ على اثنان وغيعطيكم الثمن ديال كل واحد فيهم. هنايا الايلاينر كان خاصني كذلك خديته، وهذا الايلاينر البنات تقام عليا ب 17 درهم. وخديت كذلك واحد الايلاينر اخر، الصراحة انا جربته قدامكم وزوين وكيرسم مزيان. كيبقى هاد ستيلو عملي جدا البنات اللي عندهم مشكل في رسم خط الايلاينر. كنتو كتعرفوا البنات راه رسم خط الايلاينر ماشي اي واحد يقدر يرسمو. غادي ندوز باش ن partager معكم كذلك هاد بحال ما تقولي انا غنستعملو ك anti-cernes. هاد ال anti-cernes انا دابا البنات غنقول لكم بشحال تقام عليا، بخليكم معايا. المهم هانتوما تشوفوا معايا كيفاش دايرة la couleur ديالو. وهاد l'anti-cernes راه تقام عليا ب 21 درهم. donc كيف ما كتشوفوا انا عطيتكم الاثمنه ديال كل حاجة خديتها. هاد ال eyeliner gel زوين بزاف. في الاول منين شفتو قلت لها سمحي لي انا ما يمكنش ناخذو راه ما فيش ال pinceau. قالت لي لا راه فيه ال pinceau، وصدقا la couleur ديالو حتى هي mat وزوينه وتدوم. عجبني كذلك بزاف. انا غادي نقول لكم كذلك الثمن ديالو تقام عليا ب 30 درهم. كذلك هو راه ديال la marque Flormar. donc صراحة تتبقى bonne affaire بالنسبة للبنات اللي مثلا ما بقاش عندهم المكياج او قدام لهم المكياج وبغاو ياخذوا شي حاجة مزيانه بثمن معقول. دابا البنات اخر حاجة غادي ن partager ها معكم هي هاد الماسكارا. هذه اول مرة غادي نجربها بصراحة. donc هاد الماسكارا ديال Express Pastel تقامت عليا لا عفوا تقامت عليا ب 27 درهم. واخر حاجة غادي ن partager ها معكم هي هاد la trousse. بصراحة انا مترددة، ما عرفتش، ما عجبنيش بزاف، ما عرفتش واش نمشي نرجعو ولا نخليه. donc كيف ما كتشوفوا هاد la trousse غادي نفتحها قدامكم. فيها ثلاثة ديال هذا les sacs. فيها هاد ال sac اللي كيجي يعني كيبان يعني le plastique ديالو تيبين، وتجي مع هاد la trousse المتوسطة وهاد la trousse الصغيرة، وهذا يعني la trousse الكبير. انا دابا غادي نجمع فيه المكياج قدامكم باش تشوفوا الشكل كيفاش كيجي من الداخل. انا الصراحة déjà عندي بزاف ديال les trousses، الصراحة غير تسرعت وخديته. المهم هو راه انا غنقول لكم دابا الثمن 35.90، donc هو 36 درهم باش خديتو. وهذا هو الشكل ديالو ملي كدير فيه المكياج ديالك. بصراحة انا كيف ما قلت لكم مازال مترددة واش نمشي نرجعو. المهم البنات كيف ما قلت لكم انا مازال مترددة واش نخليه ولا ندير ليه retour ناخذ بلاصتو حاجة اخرى. صراحة لان كيف ما قلت لكم عندي بزاف ديال les trousses، انا غير تسرعت. donc البنات اللي ما عندهمش les trousses يمكن لكم تشريو، راه الثمن ديالو تيبقى. الثمن معقول، يعني 36 درهم. كنتمنى ان الفيديو اللي شاركت معكم اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وكنقول لكم بسلامه وما تنساوش تدعموني، وان شاء الله نرجع باش نحط لكم فيديوهات اخرين، خصوصا فيديوهات ديال الوصفات الطبيعيه. وكنتمنى انني ما نكونش طولت عليكم.